شاهد متوني سطرة عيوني طاحت رقية يا اهل الحمية. عباس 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 شاهد متوني سطرة عيوني صاحت رقية عقبك سبية صاحت رقية عقبك سبية. شاهد متوني شاهد متوني يا بالفضل راعي الشيم انهض يمين خير العمل راح الخدر عقب الخدر مسبية من بعد الأهل. زينب تناطر خوتك يا خويا ما ظل لي عقبك أهل سكنوا رباء ويا الغروب وعمنا قمر هاشم رحل. أهلي فجعوني غربة عافوني أهلي فجعوني غربة عافوني صاحت رقية يا أهل الحمية صاحت رقية يا أهل الحمية. عباس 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 شاهد متوني سطرة عيوني شاهد متوني سطرة عيوني صاحت رقية عقبك سبية صاحت رقية عقبك سبية. شاهد متوني شاهد متوني عمت العقيلة حيرة بالطف ابويا الوحيد بكربلاء ظل وحده هم وحزين هاي الخدور من يحملها. ظهر انكسر لم الخدور ينتظر شامت هاي البلاء يدري عقب ذاك الشمل تحتي غرب بالعائلة. تهمل عيوني من يضربوني تهمل عيوني من يضربوني عينك علي صاحت رقية عينك علي صاحت رقية. عباس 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 شاهد متوني سطرة عيوني شاهد متوني سطرة عيوني صاحت رقية عقبك سبية صاحت رقية عقبك سبية. شاهد متوني شاهد متوني عمي يا عباس لحق علي ضرب وشديد من هالغروب حرق الخيام نار وحطب ما جني بيت سيد الرسول اترب سهم عينك منع جيتك الي يا كافلي طبر هامتك وسهم العطش يا عمي وين كانت الي. دمعة عيوني من ينادوني دمعة عيوني من ينادوني وعمت زينب ها يا سبية وعمت زينب ها يا سبية. عباس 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 عباس. أداء المنشد أحمد العبادي، الهندسة الصوتية والتوزيع طاهر العامري، الكلمات لخادم أهل البيت. تم التسجيل في استوديو الخيال ميديا.